Bonjour. Okay، بعد غياب شوي طويل، بس انه finally عندي هيدا ال order. هلا انا استلمت كذا order بس ما كنت ب mood تصوير بالمره، بس هيدي قلت لا، المفروض صورها. يعني لقلكم شو ال order، هو صورة البنوت على ال1 دولار. بس الفكرة، يعني انا بالنسبة لي الفكرة اللي بتحلي ال order انه الشخص يعمل شيء هو عباله يميز ال order، او انه يشبهه اكثر، او انه يكون طالع من قلبه، منه مجرد رسمه. فاخترنا مثل بيت شعر، ما بعرف اذا حتعرفوا تقروهم لانه بالمقلوب، بس انه رح نزلها اكيد صور على انستغرام و videos وهيك. بتعقد بتعقد بتعقد، وحياة الله. ليكو ورق ذهب، كثير صعب الشغل على ال plexi بورق ذهب، بس انه طلع بيعقد، بجنن وحياة الله. المفروض نعمل شي لإلي هيك، المفروض. رح احطها بال box اول شي ونرجع نغلفها مع بعض. ال box ات اللي عم يجي فيهم البريويز ما عم يعجبوني بالمرة بالمرة، فالمفروض يا اما اصير اطلب من محل تاني او اطلب ال box ات لوحدهم وارجع انا غير ال box ات تبعون البريويز، لانه عم يوصلوا تعبانين بالمرة بالمرة. بس انه منا مشكلة، يعني هو ما رح يبين، بس انه انا بهمني يكون شوي احسن، لانه رح ارجع اغلفها ب تقريبا ورق kraft بس مطبوع عليه. فخليني اعملها لفة وكل شي وارجع اورجيكم كيف تطلع. بس نبلش تجهيز الغرفة رح ارجع ليوتيوب ان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله رح ارجع ليوتيوب. هلا انا كنت صور ليوتيوب دروس رسم وقصص وحركات وهيك، مرة صورت vlog او شي هيك بتذكر، بس انه وقفت تصوير وصرت صور بالسنة مرة، مع انه كثير بحب التصوير صراحة، كثير بحب صور وانزل وهيك، خصوصي دروس الرسم بيعني لي الموضوع. فرح ارجع اصور، رح ارجع اصور بس تخلص الغرفة او بس كون عم رتبها وهيك رح بلش تصوير اذا الله راد، اكيد رح نزل هون. بس كدروس رسم حتكون اكتر يوتيوب لانه كتير بحب اشرح، فممكن يوتيوب يكون احسن. بدي ورجيكم شي، في بسينة تيجي لعندي هيك، تعي يلا. من لما انقلت لهون تزوجت وهي بتيجي بتشق علينا. تعي تعي يلا، تعي يلا، say hi، say hi، hi يا مامي، buongiorno buongiorno. يلا say hi. نوتي هلا اليوم تتغدي معنا. حطلك ترويقة ولا متروقة؟ Okay هيك صارت. هلا بس رح لفها بريبوني حمرا لانه بالصورة كان في احمر، فرح نلفها بريبوني حمراء، ونفس الشيء ال tote bag لانه كمان الصورة كان فيها اسود واحمر، فال tote bag لونه اسود والريبونات اللي عليه لونهم.